السلام عليكم متابعينا الاوفياء، من قلب حي المحاميد 9 مراكش غادي نوريكم واحد المشروع جديد ديال مقاول خاص اللي معروف بالجودة وال finition اللي كتقلبوا عليها. المشروع جاهز وكاينين فيه شقق بجوج الغرف او ثلاثة الغرف، صالون، مطبخ، ومعاهم جوج ديال الحمامات وبالكون. بالنسبة للمساحات متنوعة ابتداء من 56 متر مربع حتى ل 88 متر مربع على حساب الاحتياجات ديالكم. والمفاجأة، العمارة فيها مصعد كهربائي، l'ascenseur، باش ترتاحوا من الدروج. بالنسبة للثمن، الشقق اللي عندها واجهة وحدة، façade وحدة، ب 9000 درهم للمتر مربع، واللي بجوج ديال الواجهات، double façade، ف 9500 درهم للمتر مربع. والأهم أن شروط دعم السكن راه متوفرة، يعني الثمن راه تينقص. فما تضيعوش هذه الفرصة. رقم الهاتف راه كيبان لكم في الشاشة وكاين حتى في صندوق الوصف. تواصلوا معنا دابا وخذ موعد للزيارة بسرعة قبل ما يتباعوا دغيا. فهاد الشقق هادو راه تيكونوا نادرين بهاد ال finition وبهاد الديكور هذا، فحاولوا ما تفلتوهاش والله يسر الجميع. الا عندكم شي تساؤلات او لا شي ملاحظات خليوهم لنا في ال commentaire وراه غادي نجاوبكم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله.